ماشي بالعكس، نفتخروا برئيسنا. والله راه واحد القرارات، يعني قرار مور قرار، يعني ما كاش قرار اللي معناتها حنا نقولوا علاش دار هكذا ولا، بالعكس راهو غير ي avancer للامام للامام. Surtout القرار تاع البارح تاع خاوتنا الزماقره كما نقولوا لهم حنايا، والله غير قمة كبيرة، راهو بسم الله ما شاء الله. يعني même هما الزماقره خاوتنا اللي في فرنسا والله غير فرحوا واحد الفرحة ما تقدرش imaginer، يعني سهل لهم كاع الامور. الفيزا مثلا، الفيزا كي يكونوا جايين لهنا للجزائر سهل لهم ونقص لهم الاسعار. ال racisme هذا كيف كيف دافع عليه، قال لك يا ودي لازم يكونوا محاماة ضد هاد الناس، ضد ال racisme، voilà باش الناس تدافع على الجزائريين اللي في الامريكان ولا في فرنسا ولا، لازم يكونوا محاماة. زيد راهو غير ي avancer، انا نقول له تحية كبيرة. surtout البرتغال، البارح راح البرتغال، انا وقفت شفت التلفزيون، وقفت تحييت له، قلت له تحية كبيرة parce que على بالك طلع لنا ال niveau بزاف وطلع المستوى تاع الجزائر وقمة كبيرة للجزائر. رئيس الجمهورية نقول لك والله غير ما ندمنا كي اخترناه.